اول كلمة هاي وقطع لنا اياها. يلا محمد قول. غزال. غزال. كم مقطع محمد؟ 3. بالصفقه. انتم ابطال صفقوا. الكلمة الثانية يا يقول عليها حسين شاكر. غراب. غراب. كم مقطع غراب؟ 3. حيل حيل. 3. بالصفقه. اذا وياها الوين؟ 4. بالصفقه. عيدها. ابطال صفقوا له. العفو استاذ انا على ايه انت عندي وما صبرت. اي كلمة استاذ اسالهم بيها. هاي الكلمة عطشان. قطع لي اياها. عطشان. ويا ممتاز. هنا هاي الكلمة. اشكرك. ممتاز. قطع لي اياها. بالصفقه. كم مقطع؟ 4. احسنت. لا صفقوا لي. بعد.